شوفي زينة، أنا مثلا أنا صرت أعرف قلدك مثلا. زينة هي وعم تظبط ثيابها. شوفي زينة، زينة هي عم تظبط ثيابها. هيك يا مرتزقة. بعدين بتجلسي راسك، بس كنتي بتكوني بكل عملية عاملة هيك، إذا بدك. انتبهي على حالك، شي مرة انتبهي على حالك. تكوني بكل عملية. هيك عملت. ولا بتضايقي دادا، بس حدا يكشفك حقيقتك. دادا. لا أكيد لا. هلين بالدادا. روحي دادا، روحي العبي مع رفقاتك دادا، يلا. رايحة لعند رفقاتي. يلا روحي. هي لا. لا بلا. okay. وينك؟ وينك؟ بدي البس المايو لانزل عند رفقاتي. اطلعي طيارة كمان. والمايو deux pièces الجديد. شو بعد كنت عم عم تعمل شغله اللي بدها، ما في حدا، ما في رجل بيلبط رفيقته هيك لو عم مزح، ما بصير، ما حلو. ما بتحبي المزح هيك؟ هي اللبطة ما بس ما طب تعال عليك، لا لبطك لبطة هلا، خلص يلا انتهت لعبة. 1 2 3 نبلش من جديد. يلا okay. ناخذ طلبات بنعلقه بدبوس بنحطه على لائحة الطلبات. خلص بنبطل، بلش يتنفذ الطلب بعد فترة. الايام الجاي بيتنفذ الطلب. بدي انزل انا اسبح. وانا نازل اسبح. بدي انزل. شو شلون طلع عليك؟ طلع على حالك شلون؟ بدي انزل اسبح. بدك تنزل؟ طلبتي بالسين ليش تاتا؟ وبتقولي بتقولي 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 الدال تاء والتاء دال. وقلت لي كنت اشتغل دوبلاج بالفصحى، كنت انت ما ولدت. حبيبتي اي فصحى واي مصحى؟ كوني انا انت بتطلقي 700 حرف. انا 700 حرف. لفظي فظيع. فظيع؟ فظيع. فظيع؟ ما لفظك فظيع، انا بضحك عليك انت كلها استاذ لغة عربية معي. صلح. okay.